تعتبرهم موجودين، تريد تهدي قصيدة، احنا فقرة فضول نختمها بقصيدة. خل 20 سنة حيدر جاسم مو سهلة. 20 سنة، اي صديق الطفولة. 20 سنة. انت قلت كلمة حلوة، قلت انه كل ما يمر الوقت ارجع للايام الاولى. ارجع من اول من اول خطوة. سنة، اي. ارجع من اول خطوة. الله يرحمه طيب الولد. حيدر جاسم انت تعرفه. اكيد اكيد. وانت مو بعيد عنه، صديق وحبيب. وهاي على يعني انا اليوم قلت انه يعني ما اريد يعني الم وهاي، بس مشكلة ما اقدر. فرحت له قبل بال40، وقفت على قبره ابو ود شهد الله علي. شوف يقولون الانسان اللي يموت يشعر بالاخرين من يجونه. ثق بالله من كضيت القبر مالته احس القبر يهتز يهتز، اكو واحد يريد يقوم. الله. اكو واحد انه احبائه واخوته واصدقائه ملتمين حوله، وهو ما متعود يفارقهم وما يشوفهم وما يقعد وياهم. فاحس قلت لهم اكو القبر جاي يهتز، حيدر ما متعود يعوفنا، ما متعود انه ما يسال على ناصر، ما يسال على فلان على فلان. فقلت له سمارك، سمارك تارس عيون ملح شوف. سمارك تارس عيون ملح، تارس عيون ملح شوف، وسكنهن من بعد وجهك ملح شوف. أشوفك ردت ما تنزل ما لاح شوف. أشوفك ردت ما تنزل ملح شوف، لأن بالجنة شيلوحك إلي. بابا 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 حيدر بيتنا بعدك خرابة. هاي بنت فاطمة تسولف. الله. بابا حيدر بيتنا بعدك خرابة، وعلي يسألنا عليك. الله. قال لي فطومة قال لي فطومة شعجب شو ماكو بابا؟ هذا أول مرة يتأخر علينا، شلون بينا؟ الله. قال لي فطومة شعجب شو ماكو بابا؟ هذا أول مرة يتأخر علينا، شلون بينا؟ ريحته بطراف ايدينا. الله. فاطمة فاطمة تذكرين من قلك الباب الما رحم ضلع الحمامة بينا يتكرر مصابة. فاطمة تذكرين من قلك الباب الما رحم ضلع الحمامة بينا يتكرر مصابة. وبابنا كاسر خلق حبوبتي. وبابنا كاسر خلق حبوبتي، مناطرة في اندفن بجروح شجرة، مناطرة في اندفن بجروح شجرة. الله إلها لا علي والنعم بالله، بس ابونا هواي ربع من خاف انسى لي اسم، من خاف انسى لي. اسم صاحب ضمير وبابا يزعل. الله. وبابا من يزعل طلابه. فاطمة، فاطمة بابا إذا يزعل، فاطمة بابا إذا يزعل يخضر بين عينه وقلبه شوق. فاطمة بابا إذا يزعل يخضر بين عينه وقلبه حب، ويوم يغضب ما يحب. الله. ويوم يغضب ما يحب، ووقت يبرد تضحك الوردة على طارف شفته. آه يا لوعة أبونا وفرقته. الدنيا شادر فاتحة بس البكي تودي علينا. الله الله. الدنيا شادر فاتحة بس البكي تودي علينا. يا علي، يا علي باكر أسجلك سالفة بمدرسة أبوك. الله الله. يا علي باكر أسجلك سالفة بمدرسة أبوك، وأنت تثبت أنه ما مات أبوك. يا علي باكر أسجلك سالفة بمدرسة أبوك، وأنت تثبت أنه ما مات أبوك. وتلقى كم دكتور من تعليم ديه حروف كاتب من كتابه. بس أوصيك بوصية، بس أوصيك بوصية، حسين خلي كلمة الله بطف حياتك. حسين خلي كلمة الله بطف حياتك، كل شي يهون ما طول الحسين بخير. ترى الدنيا على مود حسين جاي الطول. يا علي، يا علي ووالدنا كان يحب الحسين بغرابة، والحسين أعظم مصابة. وفي أمان الجنة بابا، وفي أمان الجنة بابا. الله الله عليك. بسلامتك أبوي. الله على وفائك. وحيدر يستحق مفاجأة أستاذ سلام.